بسم الله. السلام عليكم حبيباتي، اخواتي، امهاتي. جيتكم بهذا الفيديو ان شاء الله تكونوا في صحة جيده. جيتكم بالدجاج المشرمل، يعني بالمكسرات وبالبطاطا مقليه. يعني لهنا راكم تشوفوا معايا في اللقطه. دوك نبداو على بركة الله ان شاء الله. لهنا جبت هذو التوابل، نديرو توابل الدجاج، نديرو كوري، كركمه، ونديرو شوية ملح وفلفل كحل وزنجبيل. هذو هما التوابل اللي نديروهم في هذا الدجاج. نعيطوا له كيما نقولوا في المغرب يعيطوا له الدجاج المحمر والدجاج المشرمل، كل واحد وكيفاش يقولوا. حنا نعيطوا له يعني في بلادنا الدجاج المحمر، يعني يجي محمر، يجي مشرمل، يجي يعني ما شاء الله يجي روعه. يعني تحكموا ديروا هذو التوابل، وانا لهنا راني غاسله الدجاج ومسقمته وعادلته. تحكموا تجيبوا ديروا واش حبيتي انت وافراد الاسرة تاعك، ديري زوج، ثلاثه، اربعه. انا حنايا في ثلاثه، يعني درت ثلاثه. تحكمي ديري تعصري، تجيبي ديري كركمه، ديري زنجبيل، ديري فلفل كحل، وديري الكوري، وديري الكركمه، هاني قلت لكم، والزنجبيل وشوفي فلفل الكحل والملح. وتحكمي نص حبه قارص تعصريها، وديري مغرفه زوج برك ما بك، يعني على جال الاخر هذا مكان. وتحكمي كشغل نقولوا ديروا المساج، يعني كشغل ديروا المساج، تحكمي ديروا هكذا. ومن بعد كساعيتك تغطيه. تحبي تخدميه صباح وديري، تحبي تخدمي بيه قبل وتغطيه غدوه طيبي، كيما حبيتي. يعني هو كل ما يقعد في المرق، في يعني التوابل تاعو، يجي ما شاء الله، يجي روعه ان شاء الله. هانا نديرو هذا الفلفل الكحل ان شاء الله. ونرحبوا باللي دخلوا معنا جدد، مرحبا بكم والبيت بيتكم ان شاء الله، وبرحبوا والهنا ان شاء الله عليكم. وان شاء الله قناتي تكون مفيدة لكم ان شاء الله. وما تنسونيش من j'aime و like و commentaire، شتا commentaire، شتا قليب، شتا السلام عليكم، شتا تصليوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. ها لهنا عصرت عصا قارص، ها لهنا عصرت القارص، يعني ويجي ما شاء الله، يعني يجي روعه. انا خدمته ما هذه خدمته كيما جبت الدجاج ويعني نقيته كيما نقولوا وشوطته ودرته في الملح وشوي قارص وشوي زنجبيل، ومن بعد مصمصته وحطيته. راني خدمته يعني من الصباح هو يترقد وفي تاعو حتى العشوه. هاو لهنا، وعفوا راني نسيت زوج مغارف تاع مطارد، زوج مغارف مطارد، يعني يجي يعني ما شاء الله يجي روعه، يعني يجي هايل. هاو لهنا تحكمي ديروا المساج كيما قلت لكم، كشغله كي ديروا في المساج، ديروا مساج يعني بيديك. يعني صح كان اخرين يقول لك ما تخدميش باليد وكيفاش، بصح هي والله الخدمة اللي مليحة كل باليد. يعني الخدمة اللي تجي خدمة مسقمه وتجي هي كل بالايد، يعني تجي ما نعرف كل واحد وكيفاه، كل واحد l'essentiel. ها هو لهنا تحكمي تغطيه وتحطيه بجيه، ومن بعد كي تولي تخدميه تحكمي تجيبي ها لهنا دوك نغطيه ونحطو بجيه. وقتها ما تحبي كي تخدمي كيما اليوم تداويه وتسقميه وتخليه الغدوه معليش. يعني هو الدجاج كل ما يشرب كما نقولوا كل ما يشرب التوابل تاعو وينحي هيك الزناخه تاعو، كما نقولوا هيك الزفاره تاعو، حنا نقولوا ينحيها، يعني ما تقعدش فيه ريحه الدجاج. انا اصلا يعني كون الدجاج نشوف فيه ريحه والله ما نشتي، الحق تاع ربي نشتي نديرو الدوابه تاعو بزاف ونكثر له بكي ما نشمش فيه اصلا الريحة تاعو، يعني surtout الدجاج ان شاء الله. ها هو لهنا هاني درتو، هاني لهنا شوينا راني رحت راني بطيت بكي نجي لكم. عاد حكمت جبت شوية تاع فلفل الاحمر حار، يعني ما جاش حار بصح درت شوية تاع على le goût، على البنه، حنقول لكم البنه يعني هاني درت شوية. ومن بعد كنغطي نحطو de côté، بعد بغيتي تخدمي فيه شغل اخر، اكيد الا حبيتي تخليه يدي يصبح كي تخدمي فيه شغلك، يعني كل واحد وكيفاه. يعني هاني لهنا هاني بطيت ما نعرف راني هايمه انايا، هاني نعت لكم. ها هو مرقد، يعني ما شاء الله جا يعني والله روعه، يعني كي تاكليه ما تقوليش يعني وان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي هذا في احسن حال ان شاء الله. وما تنساونيش بوسيو عليه هذاك ال like وال j'aime وال commentaire ان شاء الله، ومدوها لحبابكم لاصحابكم ان شاء الله، وتعامل فائدة علينا اكل فائدة. يعني نخدم لكم هكذا وصفات تحتاجوهم، هذو تحتاجوهم في رمضان، يعني يحتاجهم العبد صح. ما يدير يطابي، انا نديرها كيما نلقى ندير ولا غنطابي في اليوتيوب ونشتا قناة مش قناتي. يعني لهنا تحكموا ديروا هذه، ديروا كاسرول ولا بوبيطه ولا مقلة ولا واش عندك انتي، تحكمي ديري فيها زوج مغارف زيت وديري فيها زوج مغارف السمن. انا درت فيها الزيت والسمن، تخليه يذوب، ومن بعد تحطي هذاك الدجاج، تحطي هذاك الدجاج يشوي، تقلبي خطرتين ثلاثة، يعني كي شغل هذيك النار تلع كيما نقولوا كي شغل حبس، ما لقيتش الكلمة، كي شغل يتشوط فيك النار، كي شغل يتقلع، هو مش يتقلع بصح كي شغل. لهنا درت لكم حبه المشماش ولا fraise ولا ما عيباليش شنو، بانوا ذرعيه بزاف وما كنتش مديره هذاك اللي غطيهم، والله غسمحوا لي. لهنا يعني اضطريت بكي ندير هذه بكي ما ذرعيه ما يبانوش. المهم تحطي هذاك الدجاج، تحطيه يتقلى شوية خطره زوج، ومن بعد تحكمي تقطعي عليه زوج حبات بصله، وتقطعي عليه سنة ثوم، زوج حبات بصله سنة ثوم. ها لهنا ما نعرف راني رحت لهنا، ها تحطي الدجاج، راني حطيته ها هو، يعني ما زوج حبات، ها راني نحط فيه. ان شاء الله يعني يلقاكم الفيديو تاعي في احسن حال، ان شاء الله يا ربي. اللهم بلغنا شعبان ورمضان، هذه الوصفات تكون نحتاجوها ان شاء الله في شعبان في رمضان ان شاء الله، و même شعبان ساير الايام يلقى العبد ما يدير يحكم يديرهم، والله يعني تلقيهم تحتاجي الحوايج هذو، والله غتحتاجيهم والله. ها هكذا هذه هي، يتقلى شوي من بعد تقطعي ليه زوج حبات بصله وتسكري عليه وتخليه يترقق. ها زوج حبات بصله تخليهم ياك البصله يطيبوا معاه، صافي يطيبوا معاه، تسكري على البوطه. تحكمي عندك زعما زيتون تحبي حب، وان شاء الله اللي متمنيه مني حاجة والله يفيني نديرها حاجة، يعني تطلب مني تغسلي نديركم، يعني الدجاج شوية هذاك الزيتون شوية رمضان، نديرو شوية نديرو شوية هذو معجنات رمضان، يعني نحي زيتون ثاني شوية يدي نكهة الدجاج، وبعد نحي الدجاج هذو الايامات كل سلسلة. انا يعني رمضان ليكم دوكا خطاش فيها رمضان العبد كل يعني ما يقعدش ما يديرش صافي، ما يقولش ما عطيتلهمش، فهمتوا. وتسقميها وتحطيها هاك، هي بعد نحطوه في البلاطو شوية تقلبيها دخلي شوية من تحت كيما تلصقلكش. انا دهنتو من فوق دوك باش انا تاعي يعني ما تلصقش الحق، ما دهنتو بيدي معليش، يعني ما تقولوش يعني تلصق لهم. كاين اخرين يعني انا عرفت كيفاش censé تحطي تحت الدجاج شوية، بصح الله غالب لازم ندهن بيدي، نخدم بخيدينا مغسولين وانا قلت اش دقيقة في الماء والعين surtout انا شابعه فيا العين كل دقيقة راني المصمص ما نشتيش يعني، بصح نشتي ندهن. تحطي هذه المرقه اللي قاعدة تغطيها دوك الزيتون اللي ما لحتوش مهيله، تخليها دوك يدير بعد تحطها زيت تغلي شوية الزيتون كي يطيب لك الدجاج تاعك، كي تمسي تعرفي بلي طاب شوية، هاني دهنت يعني تدهني، لكن بعد غير تحمري في الفرن يعني ما كاينش حتى اليوم راني déjà سخفت عليه مزيان ولا غير يتحمر، ها يجي ما شاء الله يجي روعه. ها ولا هنا راني نهضر معكم في الفيديو تاعي هذا في فيديو ان شاء الله يا بعد غدا الله هذا شعبي رمضان ان شاء الله يا رب يرحم موتانا يا رب. المهم ها هنا راني ويشفي مرضانا ان شاء الله، اللي مريض واللي في قلبه حاجة ربي ان شاء الله يكتبها ان شاء الله يا ربي، ما تحيروا روحكم يصلح شبابنا هذو يطيب يهديهم يطيب بشوي يعني ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. وأمة محمد كاملة ان شاء الله، واللي في قلبه حاجة ربي يكتبها له. قال لك كل واحد يدعي دعاء، وانا في الله يبارك انا في بزاف ان شاء الله. وحده اللي تدعي لعش ربي يستجب دعوتها، ما على باليش شكون يستجب دعوته. يعني لهنا راني غطيت ثاني كانوا الذرعيه يبانوا قراب، غطيت راني درت هذا راكم تشوفوني essentiel، راكم تشوفوني في الدجاج، المهم راكم تشوفوا في الدجاج هكذا. لهنا دوك تحكمي papier cuisson تشمخيه في الماء وتحطيه فوقه وتدخليه على 180 120 يقعد يتحمر. كي يتحمر من تحت تولي تقلبي زيت. انا خطرش الاخر ال four تاعي ventilo شريتو شعلتو من تحت ومن فوق و ventilo صافي حمر لي الدنيا اكل صافي. ما قعدت يعني نقلب فيه، يعني نشتي انا نقلب هذاك بكي ما يقعدوش الجوايه. ما يحمروش فينا العدالي، لازم شتاو يحمر لكلش، بصح حنا نقلبو، بصح حمر لي كلش، يعني دوك تشوفوا بعينكم جاي يعني ما شاء الله. هذه هي المرقه. دوك نحطها زيت تتقلى شوي، ونقطع على حبه بصله، ونزيد نديرها 3 سنات ثوم، وندير لها الزيتون. هاكم تشوفوا الزيتون معايا، هو normalement راني نسيت، normalement نلوحو مع الدجاج، بصح انا نسيت هذا وين لوحتو يعني. بصح نتوما يعني لوحو كي يبدا يطيب الدجاج لوحوه معاه، بكي لاه كيما نقولوا يطلق البنه تاعو في الدجاج، لازم يطلق البنه تاعو. انا ما خليتوش اطلق البنه يعني، بصح جا بنين يعني، شتا ما طلقش. هذه البطاطا نقشروها ونقليوها باش تصنعوا بها كيما نديسيو بها زعما طبسي تاع الدجاج، كي نحطوه نديسيو بها. لهنا راني قشرتها، وهذه حبه البصله اللي حنزيدها، راني قطعتها، وهذه هي حبه البصله اللي حنزيدها. ها ولهنا دقي لهنا كيفاش تحمر، ها من الفوق ومن الارض، يعني جا ما شاء الله، يعني يتحمر يعني روعه، يعني ما تاكلوا يعني. ربي ان شاء الله يسحبكم في الجنة ان شاء الله، وان شاء الله ان شاء الله ربي يعطينا الصحة وقوه العقل والبدن، ويعطينا خلينا نقدم لكم الاجمل والاصلح ان شاء الله، يعني نقدم لكم كل حاجة مليحة، كل حاجة ايجابية، يعني ما نعطيكم حتى حاجة سلبية ان شاء الله، نقدم لكم حاجة ايجابية ان شاء الله. وقتاش وكل واحد اللي يعرف يقدم حاجة اللي ما يعرفهاش، وانا راني نعرف الحمد لله، نعرف كلش، بصح ساعة ساعة ندخل des pages ما نشتي نشوف منهم، نشتي نستكشف، نشتي واحد ما يحشمش، هذه ما والله هذه العبد ما يحشم يعني. هكذا ها لهنا نحطو نديسيو البلاطو، يعني والله ما تاكلوا، يعني سهمكم في الجنة ان شاء الله. واللي سخف عليه يجي والله غنا نخدموا له ونمدوا له، اللي يسخف عليه نخدموا له ونمدوا له، والله ما يخسر فيكم. هاي ما شاء الله يعني جا روعه، جا وما تاكلوا. قالش تاع بكري ناس بكري وما تاكلوا، وما ان شاء الله ربي يعطينا الصحة ونقدموا واش عندنا، ونقدموا اللي متمنينهم، حاجة اللي متمنينها نقدمها لكم يعني من كل قلبي يعني ان شاء الله. ها ولا هنا هاني نديسي فيه، هاني قليت البطاطا، حطيت البطاطا، وتحطي المكسرات واش عندك. انا عندي شوية هذاك اللوز brésilien، وعندي الجوز، حطيت الجوز واللوز يعني، حطيت الجوز وهذاك اللوز brésilien كي قلت لكم هكذا ما غلطش. تحطي من الفوق يعني تصنعي يعني، وبعد تحكمي la sauce تقعد تحطيها في la saucière، بكي من بعد تولي غير كي يجيكم تولي غير تسقي دي بالمعروف وتسقي وخلاص، يعني يجي ما شاء الله وما تاكلوا. يعني هذا طابق خبيو في عينكم، رمضان كي يجي ديروا، وان شاء الله قلبوا لي الخبر في ال commentaire ان شاء الله، اللي تجربوا تقلب لي الخبر في ال commentaire ان شاء الله يعني. وان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم، وان شاء الله نكون اديت واجبي على اكمل وجه ان شاء الله، ونقدم لكم حاجة مليحة ان شاء الله للاحسن. وان شاء الله المزيد كاين دوك المزيد من الايامات هذوك ان شاء الله، فيديوهات عن المزيد من الوصفات، انواع كلش. انتظروني غدوه ثاني حندير لكم نوع من انواع المراكز تاع البرتقال ان شاء الله. غدوه نطلق لكم الفيديو، راني déjà préparé فيه ان شاء الله. ومراكز يعني تحتاجوا في رمضان، surtout دوكا وقت البرتقال والليمون والقارص كيما نقولوا، تحتاجوهم يعني الحوايج هذو. ثاني يجي ما شاء الله، يجي روعه يعني، تكتشفوه معايا ثاني ان شاء الله. يعني طريقتي كل واحد، كاين بزاف الطرق وين نعتوهم في اليوتيوب، بصح كل واحد طريقته يعني. انا هذه طريقتي في تاع العصير اللي نقدم به يعني البرتقال. راحت لي الهضرة قاعدة، لا هاني راحت لي الهضرة قاعدة ندنك في الطبسي تاع البطاطا، عجب تاع الدجاج عجبني عفوا، يعني قاعدة عباد ندنك فيه، راحت عيني فيه ندنك فيه. ومن بعد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.